السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ تعاودوا نتمنى تكونوا لاباس، اموركم مزيانه. البنات اللي طلبتوا لي الطريقة ديال الملوي، ها هي. اللي عايشين في تركيا ما تيجيهمش الملوي زوين ولا المسمن، هاد الطريقة اللي وريتكم البنات غتكون واعرة وغتعجبكم وغتشكروني عليها. والله الا بلا فينو بلا والو، شوفوا كيجي راه شهده، يعني خاص غير بريد اتاي. غادي نحط معاه شوية زبدة وعسل. شوف راجلي تيبغي يدير معاه هذاك الدبس ديال العنب والطحينه، تيجي واعر ما تشبعوش منه يا البنات ومكرمل. راه والله الا شفتو تقولوا درت فيه الفينو، ومع هذا الجو يا سلام. يلا دوزو نوجدو الملوي. هنا عندي الفرص، غادي نزيد عليه معلقه ديال سنيده. هاد المعلقة ديال السنيده تعطي المسمن واحد القرمشه والحموريه. الملحة تنجمع العجينة عاد نزيد الملحة، حيت ما تنعرفش ندير انا الملحة فوق الطحين تيجيني مالح. غادي الماء دافي، جمعت العجينة، دلكت المسمن، قطعته بحال هذا الشكل وانا نغطيه. ما تخلوهش يرطب، غير كما تعجنوه دلكوه شوية وقطعوه بحال هكا وخليه يرطب. صافي غطيته بهاد البلاستيكه وخليته حتى رطب مزيان. عندي هنا السميده الرقيقة، موجودة السميده الرقيقة هنا في الماركتات. وعندي هاد السمنة ديال فيتا، يعني هما تيقولوها ويتا. هادي يلا خديتها، غادي ناخذ منها شوية نزيدها على هاد السميده هادي اللي تتعدل المسمن وتتعطي واحد المذاق يا سلام. اللي بغات الزبدة ديرها، واللي عندها هاد السمنة ديرها ديال ويتا. المهم هنا خديت جوج معالق كبار، غادي نزيد عليهم هاد الخماره ديال الحلوة بحال هكا، وغادي نزيد عليهم شوية ديال الزيت. صافي وغنخلط هاد الشيء مزيان، تتخلط السميده مع هاد السمنة وديك الخميره ديال الحلوة. بحال المسمن بحال هاد الشكل دغيا راه تتحل العجينة رطابت. ملي يجي يكون المسمن رطب تيجي ساهل ها في الحلة، ما تيتقطع ما والو، حيت هاد الفرص اللي عندهم هما الا زربيتو، يعني سربيتو عليه بغيتو دغيا دغيا ما تيطلع منه حتى حاجة، تيبقى يتقطع ما تيبغيش يتحل، تيترع ديال التليفون مع الطبلة. نعطيها بشوية. المهم انا راه تنبغي نمشي معكم دقه دقه يا البنات باش تفهموا يعني الطريقة، باش يجيكم الملوي واعر. بهذا الشكل عرفتي والله الا تركيا راه صعيبة صعيب تلقاي فيها الحاجة اللي تعجبك وترضيك والله. يعني بحال الطحين دابا تنقولوا ايوا كنا كان راه هي ما كاينش الطحين بحال ديال المغرب هنا والو، يعني راه تتبقاي تقلبي بحال ما تتصيبي شي حاجة زوينة. ناخذ شوية ديال هذا الخليط ديال السميده والخميره وهاد الفيطه نديرو بحال هكا. ونثنيها بحال هذا الشكل، بحال بغيت ندير مسمنه مربعه، ونعاود ندير شوية عاوتاني من هذا الخليط، غير شوية ماشي بزاف، وندير لها بحال هكا، نثنيها بحال هكا بحال هذا الشكل، ونخليها ترتاح. واحد المرة سولتني واحد البنت في التيك توك، قالت لي فاتحة واش ندمتي حيت جيتي لتركيا؟ ربي ندمتي حيت تزوجتي تركي. قلت لها بالنسبة ليا انا ما ندمتش حيت تزوجت تركي، ندمت حيت جيت لتركيا. حيت تركيا البنات ما تتزيديش خطوة لقدام، تتبقاي في بلاصتك. راه ايه راه فين ما مشينا غناكلو، فين ما مشينا غنلبسو، فين ما مشينا غنديرو بزاف ديال الحوايج، ولكن هنا في تركيا تتجي تتبقاي غير جالسة. في الدار، يعني تتبقاي ديري غير الشغل وهادي، ما كاينش فين تمشي تخرجي، ما كاينش بحال السبت ولا الحد ملي ما تيكونش خدام راجلك، اشنو تيدير؟ تيديك اما يديك عند عائلته، اما تيخرج كيضرب بك شي دوره وصافي. صافي هادشي، يديك لشي market ولا شي موفا، يضرب بك دوره ويرجعك للدار، وكاع السيمانة كاملة وانت جالسة بوحدك في الدار. الا عندك وليدات راه مقابلاهم، ما عندكش راه تتبقاي مقابله الحيوط. اكيد تركيا اللي جا ليها تيندم. انا شوفوا، كاينين البنات يقول لك لا انا ما تنهضرش بصفة عامه، انا تنهضر على الناس اللي بحالي، فهمتوا؟ يعني كاين اللي عجباتو جا هنا، تينعس حتى 12، تيفيق تيوجد الفطور، منه فطور منه غدا، يعني وتيمشي حتى توصل هذيك 4 ونوض وجد منه عشاء منه غدا، يعني جاتو سهله، فهمتوا؟ الحياة جاتو سهله، انا ما فيهاش بزاف تعقيدات ما فيها. ولكن بحال شي واحد تيبغي يخرج، تيبغي يدور، تيبغي، جاه القنت، كاين اللي جاه الاكتئاب، كاين اللي جاه الملل، كاين اللي تيحس براسو ماشي normal، تيقول باغي نمشي نرجع للمغرب، حيت العيشة هنا راه محدوده. تركيا دارت الاتراك فقط، ما دارتش الاجانب، غير اللي جا بغى يدوز السياحة ولا سميتو، اما باش استقرار لا. ناخذ عاوتاني شوية من هذا الخليط، وتتشوفي راسك غادية اللور اللور، ما تتزعميش القدام، بدل ما تلوحي خطوة للقدام تتلوحي خطوة 10 اللور. يعني بطبيعة الحال ندمت، خليت عائلتي، خليت امي، خليت خواتاتي، ما كاين حدايا حتى شي حد هنا، ما عندي صحابات، ما عندي، يعني ما كاين حتى شي حد في هذه البلاصة اللي انا ساكنة فيها، يعني والو، يعني جالسة جالسة هنا. الا خرجت نخرج بوحدي، تنجي بوحدي، ما كاينش معامن. عاوتاني ندير هادي بحال هكا، ندير لها بحال هكا ونحطها. ضروري من هاد المرحلة تبقى ترتاح، راه الا ما ارتاحتش ما غاديش يجي المسمن زوين. لا يكون مربع، حتى الا درتو مربع ضروري يبقى يرتاح واحد نص ساعة على الاقل، لان ملي تبغي تجي تحلية هكا ما تيبغي يتحل، بحال البلاستيك تتبقاي تبركي عليه وما تيبغي. هاد ال force كما عندك شي نهار يعني ما كاين ما يدار، ديري مسمن وديريه في فريغو الصراحة، يعني جيبي عجني وقديه وصيبيه وحطيه في الفريغو باش ما يكونش ياخذ لك الوقت بزاف. عندي التليفون حاطه على الطبلة تيترعد، تنشوف فيه تينقص دابا. المهم نكمل، درت 6 الملويات غنكملهم ونرجع باش عاوتاني نفتحهم هكا باش تشوفوا الطريقة كيفاش درت ليها. راه تنمشي معكم البنات دقه دقه باش يطلع لكم الملوي واعر وما تشبعوش منه، والله الا تيجي زوين. هنا غادي ناخذ الملويه بعد ما رطبت، شفتوها دابا ملي تيكون رطب تيكون زوين. صافي غنبقى نحلها بشوية وانا تنجبد بحال هذا الشكل، وناخذ شوية من هذا الخليط ديال السميده، غير شوية ما نكونش نكثر باش ما يجيكمش من يعني فيه ليده بزاف، يعني الزيت. كاين اللي ما تيبغيش المسمن فيه الزيت، بحال راجلي انا ما تيبغيش يكون مزيت، تيبغي يكون شوية ناشف. المهم نبقى نلوي بحال هكا، راه قداش ما جلس رطب قداش ما تيطلع الملوي زوين. غادي نسربه ندير كامل بحال هكا كاع لهادوك 6. انا غير تنوريكم البنات، راه كلشي عارفين ندير المسمن، كلشي عارفين يدير، غير وريتكم انا الطريقة ديالي. نتمنى تعجبكم. ها الشكل كي تجي الملويه. دابا نخليها عاد ندير لها بحال هذا الشكل هكا، غير تطلق شوية وندير لها بحال هكا. هذا اللي تيشيط بحال هذا دخلوه في الجنب من هنا هكا صافي، ونخليهم يرطابوا شوية عاوتاني حيت راه قاصح ما تيبغيش يتسرع. غنخليهم يرطابوا واحد 10 دقائق. ولا 15 دقيقه وندوز نطيبوه. صافي، غندير الكامل هادو بحال هكا ونخليهم يرتاحوا، نغطيهم بهاد البلاستيكه ونخليهم يرتاحوا. صافي، هكا غادي ديروا البنات الملوي، راه تيجي واعر. ها الملوي بعد ما طيبتو كيفاش جا، جا مورق ومقرمش، القرمشه ديالو واعره. حسيتو يا البنات، وجدوه وديروا ليه غير نص طيبه وخشوه في الفريغو. هادشي كي تيجي واعر واعر. ها شوف شوف، شفتوا كي داير؟ ها والله الا احسن طريقه وريتكم البنات اللي في تركيا، استعملوا هاد الطريقه اللي وريتكم. ها انا درت ستة الملويات كما قلت لكم في الاول. دابا ندوز نوجد شي براد ديال اتاي مشحر. حنا عندنا الشتا والبرد والجو يا سلام. ها انا راه تنحمق على هذا الجو، بارد، كاين البرد، البرد تيطير، الجو رائع والله. الرعده.